تصور هاي الاشياء مثل ما قلتي، لانه بضلوا ذكرى هدول تفاصيل ال make up، اللباس. رح اخذ ريلزات مع ريم ونلبس، يعني انا البس بدله بيضاء وهو يلبس كمان طقم هيك، وناخذ صور ونعمل، يعني هيدا ذكرى لنا، عرفتوا كيف؟ فان شاء الله رح اعمل كل الشغلات مشان يضلوا ذكرى، فيديوهات حلوة لنا، ورح اخذ بدل ال 100 صوره رح اخذ 1000 صوره ليضلوا ذكرى. في كتير حركات رح نعملهم بالصور، عن جد في اشياء كتير انا محتفظة فيه لحتى ناخذهم كصور كتير. اكيد ما ننسى المخرج رح يصور لنا الصور اللي بتجنن، اللي هو معنا صار من 4 سنين. فان شاء الله يا رب كل شيء يكون حلو ونتوفق بكل شيء. طبعا ال make up والشعرات رح تختار حلو هيك simple كتير. كمان تعال نحط بس البصرات عندي خالصين. رح تختاروا معي كل التفاصيل، وكمان الجمعة خلي.